السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر شادي من قناة Everybody English، وإن شاء الله النهاردة هناخد مع بعض قصة Great Expectations الفصل 13 chapter 13. والمرة اللي فاتت كنا خدنا أول chapter في الترم التاني اللي هو chapter 12. إن شاء الله هنكمل مع بعض chapter 13 النهاردة. هو بسيط جدا وخفيف فما تقلقوش منه خالص إن شاء الله. زي ما متعودين كل مرة، لأن أول مرة بيشوفنا بنروح ناخد الفوكابيلاري أو الكلمات بتاعت كل chapter في الأول، وبعد كده بنروح نقرا التكست مع بعض ونشرحه ونفصله، وبعد كده في الاخر خالص بناخد ال questions with answers او الاسئله بالاجابات سواء كانت complete او ال quotation. فخلينا نروح مع بعض كده على طول نقرا الكلمات. عندنا اول كلمه هي ثروه، fortune. تاني كلمه عندنا يستلم، receive. مكتب، office. يخبر، tell. يستمر، continue. يظن، believe. عندنا بعد كده سبب، reason. خلي بالنا reason مش reason. شكوك، suspicions. طيب، الحقيقة، the truth. شركة شحن، shipping company. الجزء التاني من الجدول عندنا يقرض، lend. ينظم، organize. ظروف، circumstances. موقف، situation. طيب نروح على طول بقى دلوقتي نقرا التكست بتاع chapter 13 ونشرحه. هو ان شاء الله بسيط جدا. بيقول ايه بقى؟ بيب طبعا بيتكلم فبيقول after that year، بعد السنة دي بقى I turned 21 and I was given my fortune. يعني بيقول ايه؟ بعد السنة دي بقى ما عدت، يقصد بقى طبعا السنة اللي اخته ماتت فيها، انا تميت 21 سنة. لما نقول I turned كذا يبقى انا ايه؟ تميت العمر ده عفوا، وكنت بقى ايه خلاص كده انا قانوني ان انا اخد الايه الثروة بتاعتي اللي انا اصلا جاي لندن عشان اخدها. تمام، I was given my fortune. طيب بعد كده بيقول ايه بقى؟ I went into Jagger's office to receive the money. رحت بقى ايه عند جاجرز، اللي هو لو فاكرين الترم اللي فات كان المحامي اصلا البريطاني اللي جه بلغه في بيته انه في واحد مجهول هو اللي اداله الايه الفلوس عشان يبقى جنتلمان. فهو راح له بقى المكتب عشان يستلم الفلوس بتاعته. فبيدور بينهم حوار كده بسيط. فبيقول له Who gave me the money? I asked Jaggers. أنا سألت جاجرز هو مين اللي ادالي الفلوس. فجاجرز بيرد عليه بيقول له I cannot tell you Pip. ما اقدرش اقول لك يا بيب. تمام، شغل محامين بقى طبعا. طيب بعد كده بيكمل بقى بيب وبيقول I continued to believe that it was Miss Havisham. يعني ايه؟ بدأ يصدق اكتر ويظن اكتر ويستمر في ايه؟ في تصديقه ده ان اللي اداله الفلوس هي مس هافشم. طب بيوضح برضو بيقول ايه؟ What other reasons would Jaggers have had to visit her on that day when Orlick opened the gate at the mansion? يعني هو بيتكلم كده مع نفسه بيقول ايه؟ وهو هل هيبقى فيه اي سبب تاني ان كان المفروض جاجرز يروح يزورها في نفس اليوم اللي انا كنت رايح فيه، واللي هو اورليك فتح لي فيه البوابة ده ساعة ما رحت كنت عشان ازورها في القصر؟ اكيد مفيش اي سبب تاني يعني يخليها او يخليه يروح يزورها الا ان هي عايزة تديله الفلوس اللي هيديهاني. ده في اعتقاده. طبعا الكلام ده مش صحيح. مع الفصول اللي جاية ان شاء الله هنعرف مين بالظبط اللي ادى البيب الفلوس. بيرجع بعد كده وبيقول بيب I had my suspicions and I was annoyed that Jaggers wouldn't tell me the truth. يعني ايه؟ كنت بقى ايه؟ بدأت خلاص يبقى عندي شكوكي ناحية خلاص مس هافشم، وكمان كنت متضايق جدا ومتعصب جدا ان هو جاجرز مش هيقول لي خالص الحقيقة فين. تمام.
بيكمل بيقول I wasn't sure what to do with my fortune. كنتش عارف هعمل ايه، أو ما كنتش متأكد لسه صراحة هعمل ايه بالفلوس يعني. But I knew that Herbert needed some money to start a shipping company. يقول بس يعني كنت عارف ان هربرت صاحبي كان محتاج كده شوية فلوس عشان يبتدي شركة الشحن اللي هو عايز يفتحها. I decided to lend some money to him so that he could start his business. فأنا قررت كده إن أنا أديله شوية فلوس، يعني أسلفه شوية فلوس عشان يقدر يبتدي بيهم البيزنس بتاعه. I thought that if Herbert knew that I was عفوا that I was lending him the money, he would refuse it because he didn't want to ruin our friendship. طيب نترجم بقى الحتة دي حتة حتة كده. بيقول ايه؟ بيقول انا بقى كنت يعني فكرت كده ان لو انا بالصدفة كده خليت هربرت يعرف ان انا اللي سلفته الفلوس دي، هو مش هيوافق انه ياخدها، هيرفض، لان هو مش حابب خالص، او هو مش عاوز ان احنا صداقتنا تبوظ. كلمة ruin يعني يفسد او يبوظ حاجة، او يعني يخلي حاجة مش ولا بد كده ما بين الاتنين يعني. تمام. فهو طبعا هربرت اللي هو اصلا كان بيب ضربه زمان لو احنا فاكرين، خلاص بدأ في صداقة قوية جدا ما بينه وما بين بيب، فمش عاوز اي حاجة تحصل في الديون او الحاجات دي تخليهم يفقدوا صداقتهم. نشوف بقى بيب عمل ايه. I asked Jaggers to organize to give the money to Herbert in secret. ونخلي بالنا بقى من الكلمة دي قوي، in secret. يعني انا طلبت من جاجرز ان هو ينظم الموضوع كله، وان هو يدي الفلوس لهربرت بس في السر، ما يعرفوش ان انا اللي اديته الفلوس. هو بيشرح بقى بيقول ليه بقى هو عمل كده. He wouldn't know under any circumstances that I was the lender. ومش عاوزه نهائي يعرف يا جاجرز ان انا اللي اديته الفلوس تحت اي ظرف مهما كان. تمام. طيب وقلنا ليه، عشان هيجيلنا السؤال ده كمان شوية، ليه هو حب يعمل كده؟ عشان ما يفقدش الصداقة اللي بينه وبين هربرت. فبيقول بقى once Herbert received the money, both he and I would be in the same situation. يعني مجرد بقى ما هربرت هياخد الفلوس من جاجرز، هنبقى انا وهو كده في مركب واحدة، احنا الاتنين في نفس الموقف. طب يعني ايه نفس الموقف؟ بيشرح لنا بقى neither of us would know where our fortune came from. يعني مفيش ولا واحد فينا عارف الثروة اللي جات له او الفلوس اللي جات له دي جات له منين. جاجرز لما ادى الفلوس لبيب ما قالوش جاله منين، وبرضه بيب اتفق مع جاجرز انه لما يدي لهربرت الفلوس ما يقولوش جايه منين. فكده هما الاتنين بقوا في نفس المركب. تمام كده. بس كده بيخلص عند النقطة دي كده chapter 13، وهو بسيط جدا زي ما قلت لكم، مفيهوش أحداث كتير. خلينا دلوقتي على طول بقى نروح نشوف ال questions and answers. طيب رقم 1 Pip turned تم كام بقى؟ 21 years 21 سنة. طيب when Pip turned 21 لما بيب تم 21 سنة تمام he was given his fortune. يعني ايه؟ خد بقى الثروة بتاعته. رقم 3 Pip went into Jaggers' office. راح المكتب بتاع جاجرز ليه؟ to receive the money عشان يستلم الفلوس. تمام. طيب بنقول بقى Jaggers cannot tell Pip جاجرز ما كانش قادر يقول لبيب who gave him the money أو the fortune. الاتنين صح. رقم 5 Pip continued to believe بدأ يستمر في تصديقه اللي ايه بقى that Miss Havisham was تمام
that Miss Havisham زي ما قلنا كده gave him the fortune أو the money. طب حد ممكن يقول لي مش ممكن يا مستر أقول that Miss Havisham was the money lender؟ هقول لك لأ. ليه؟ لأن هي ما سلفتهوش، هي اديته المبلغ ده، وأساسا مش هي Miss Havisham كمان. تمام؟ بس كلمة money lender دي هتبقى نافعة قوي مع بيب ناحية هربرت، لكن مش ناحية الشخص اللي ادى الفلوس لبيب، لأن اللي ادى الفلوس لبيب ما كانش مسلفها له. تمام؟ طيب رقم 6. Pip decided to lend Herbert قرر ان هو يدي لهربرت ايه بقى، او يقرض هربرت ايه؟ some money so that he could start his business. طب حد بقى عايز يقول لي ايه؟ طب ما انا ممكن يا مستر اقول some money to start his business in a shipping company واكمل. تمام، ممكن. او ممكن كمان تقول he decided to lend him some money but in secret مثلا، لو انت حابب توضح كلمة in secret اللي احنا قلنا مهمة. ولكن كل ما كانت اجابتك قصيرة ومدية الإجابة الصحيحة والمعنى كان أفضل، لأن الكلام الكتير بيخلي انطباع المصحح ان انت حاطط اي كلام وخلاص عشان تملى بيه الورقة. ولكن زي ما احنا قايلين كده اهو to lend him some money to start his own business، خلاص احنا كده عرفنا ايه، ومتاخدة من النص كمان على فكرة. طيب نروح بعد كده للسؤال الاولاني في الكوتيشن. النهارده عندنا 2 في 2 quotations. اول واحدة بتقول ايه بقى؟ I cannot tell you Pip. Who said this to whom؟ مين اللي قال ده وقالوا لمين؟ What did the receiver continue to believe؟ المتلقي بقى للكوتيشن دي استمر في تصديقه لإيه؟ Why was the receiver annoyed؟ وليه المتلقي كان متضايق بعدها؟ طبعا اللي قال كده هو جاجرز لبيب. وليه وايه اللي بيب بدأ يستمر في تصديقه؟ بنقول بقى ايه؟ ان بيب continued to believe that the money given أو the money giver was Miss Havisham. هنا قلنا بقى money giver مش money lender، خدنا بالنا من الفرق؟ تمام. طيب وهو كان متضايق ليه؟ بنقول ايه بقى؟ he was annoyed that Jaggers wouldn't tell him the truth. كان متضايق لأنه ايه؟ جاجرز مش هيقول له الحقيقة أو مين اللي اداله الفلوس. الكوتيشن التانية اللي معانا على طول بيقول ايه بقى؟ because he and I would be in the same situation. تاني سوري مش because، هي both he and I would be in the same situation، يعني كلا منا هيبقى في نفس المركب أو في نفس الموقف. who is he and I؟ المقصود هنا بهي ايه و I مين؟ طيب السؤال اللي بعده بيقول why would he أو would the both be in the same situation؟ نقرا السؤال ده مرة كمان. why would both of them be in the same situation؟ ليه الاتنين هيبقوا في نفس الموقف؟ عايزك بقى تشرح لنا. آخر سؤال how did the speaker organize that؟ وازاي المتكلم نظم الكلام ده؟ طبعا هي هنا المقصود بيها هربرت، وآي مقصود بيها بيب. طيب هما ليه بقى الاتنين في نفس الموقف؟ اهو بيقول لك بقى because neither of them would know where their fortune came from. محدش فيهم هيبقى عارف الفلوس بتاعته جات له منين. طيب نظم الموضوع ازاي بقى؟ اللي هو بيب طبعا بيقول Pip asked Jaggers to organize that in secret. اهي الكلمة اللي قلناها to organize that in secret and never tell Herbert that he was the money lender. وما يقولش لهربرت ابدا زي ما قلنا في النص under any circumstances، تحت اي ظرف. لو حابب تضيفها هنا طبعا في الاجابه يبقى كويس جدا، ان هو ما يقولش لهربرت تحت اي ظرف ان هو اللي اداله الفلوس او هو اللي كان الايه المقرض المالي ليه. money lender يبقى احنا هنا عندنا مس هافشم money giver في الفصل ده at least يعني، ولكن بيب بقى ايه؟ الماني lender. تمام. سبحانه طبعا مغير الاحوال يعني، وزمان كان فقير جدا وكان هيبقى حداد، ودلوقتي بقى هو اللي بيسلف الناس فلوس.
بس كده كان هو ده chapter 13. اتمنى يكون كان بسيط والشرح كان مبسط ان شاء الله يعني وسهل. ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير، ولسه اللي لسه ما اشتركش في القناه واول مره يشوف الفيديو ويخش يشوف ويتابعنا على القناه، يا ريت تعمل سبسكرايب او تشترك في القناه وتفعل جرس الاشعارات او النوتيفيكيشن بيل، وتختار all او الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات بتاعه القناه. وما تنساش طبعا لو عندك اي سؤال تسألنا فيه على الجروب بتاعنا على الفيسبوك بعنوان القناة برضو everybody English. الجروب تقريبا دلوقتي عليه حوالي 190 عضو. نتمنى ان انتوا تكونوا ان شاء الله من الكتيبة بتاعت everybody English على الفيسبوك. ولو حابين تسألوا اي حاجة في الكومنت تحت الفيديو مفيش اي مشكلة طبعا، تقدروا تشرفونا بأي أسئلة وانا ان شاء الله هكون متواجد على طول وهجاوب على كل الأسئلة بتاعتكم سواء كانت في القصة أو كمان في المنهج. كان معاكم مستر شادي وشابتر 13 من Great Expectations، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي مع شابتر 14. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.